اليوم عنا خلاط المغسلة يلي بيعطي لبربيش التواليت، هو بيجي منه وفيه. رح اشرح لكم عنه بالتفصيل، خليكم معي ولا تروحوا، واذا ما لك متابعين هلا تابعني مشان يوصلك كل جديد. شوفوا اصدقائي، هذا عندك خلاط مي نظامي، باردة وسخنة، ومن هون من سفل منه بتوصل لشو؟ بتوصل لبربيش التواليت. هن بيبعتوا معه هي النقاصة، هي النقاصة بدها تركب هون، تمام؟ هي بس عم ورجيكم اياها من هون مشان تعرفوا انتم شلون بدكم تركبوه. وبيجي عندك البربيش معه كمان، تمام؟ بتوصل هي هون، تمام؟ بتوصلها هي من تحت طبعا كله. هلا بورجيكم طريقة تركيبه، خليكم معي لورجيكم كله، تمام؟ ها شوف هلا انت شلون بدك اياه. انت بتفتح باردة مثلا وبتكبس البربيش، تيجي عندك مي باردة، بتفتح سخنة لانه هو جاي موصول معه، يعني بيعطي المي خالصة بلاندا، عرفتوا؟ خالصة يعني معمولة باردة وسخنة. بدك سخنة على الحل تفتح بيجيك سخنة، بدك وسط بيجيك وسط. هذا الخلاط اسمه دا ميكسا، دا ميكسا. صار له عندي 2.5 انا مروح عليه، اشتريته بشي 2000، 2000 وشوي، تمام؟ هلا طريقة تركيبه ما في اسهل منه، تمام؟ خليكم معي. خذ والله شوي. هلا طريقة التركيب، بتحط الخلاط، تمام؟ بتحط اول شيء الجلدة، بتحط العزقة، بتشد العزقة يلي بين الخلاط وبين المغسلة، واخر شيء بتركب هي يلي بتعطيك للبربيش، تمام؟ خليكم معي لحاول اصور هلا من هون بحيث انكم تحاولوا تشوفوا. وقفي بالله شوي. شايفين معي؟ معلش تحملونا شوي لانه مشان احسن ورجيكم. اول شيء مثل ما اتفقنا بتحط الجوان، تمام؟ هذا مشان يحصر. بعد منا بتحط العزقة، واهم شيء ما تضرب الجلود وانت عم تركب العزقة، تمام؟ انت بتحاول تهدي بايدتين وانت عم تشتغل. بتجيب العزقة. هلا في طبعا في مفاتيح خصوصي لهي العزقة، بس انا ما عندي اياها هلا. ما له هال كتير صعب. هذا الفيديو بدكم تطلعوا لي اياه explore، بدكم توصلوه لفوق فوق، لانه عن جد اذا ما ساعدتوني تطلع الفيديو هذا بدي اضطر اوقف، خلص ما عاد احسن. عرفتوا؟ شايفين اصدقائي هيك الوضع صعب شوي لانه القرنة حكرة وايدي مبلوا شوي، بس بنضلنا عم نحاول، تمام؟ هو بلغي هذا كتير طويل. تمام، هلا رح احاول اسرع لكم اياه شوي الفيديو بحيث انه ما يضيق خلقكم وتملوا منه. بس مثل ما قلت لكم في مفتاح طويل بيكون فيك تصله وتحسن انك تشده بكل سهولة، بس كونه انت ما عندك هيك شيء بتجيب مفتاح انجليزي صغير، تمام؟ وبتصير بتشده شوي شوي لا ينشد معك. اهم شيء تطلع على الخلاط انه يكون جالس، تمام؟ وحاول انهي هي اللي فوق بالشد قبل ما تشد الثانية مشان ما تلبكك. فهمت علي؟ مشان هلا بشرح لك شو. تمام. هلا بتجيب هاي مثل ما اتفقنا وتحطها هون بالنص، بتشدها. بتشدها مزبوط. هلا انا عندي هدول الجوانات تبع الوصلات جايين معهم فلاتر، بقى نظفت الفلتر انا وظبطته. هلا عندك هاي السخنة، ما في اسهل منه هذا الخلاط. هذا الخلاط كثير كثير سهل تركيبه، شايفين؟ وعندك هي تبع الباردة كمان بتحطها. شايفين شلون؟ هلا هدول ما في داعي تشدوهم زيادة، بس انه شدة بحيث انه ما يهربوا مي. تمام. وهلا بتجيب البربيش وبتوصله بمكانه. ولا تنسى تشده للبربيش مزبوط. يلي ما بيفهم بالهي يكتب لي وانا بساعده. تمام. هلا حانزل افتح المي بنجرب. بعد ما خلصنا شديته اموره تمام. هاي الباردة تطلعوا بتشيكوا على الوصلات. هاي السخنة تمام. هاي بدك هون على المرش تمام. هذا هون انا رشيته بس ما في شيء. هاي هون بتطلع بتشيك ما في شيء، امور تمام تمام. هاي الفيديو طلبتوه مني، بتمنى تكونوا استفدتوا. like و share وتعليق حلو، واي حدا محتاج اي سؤال يكتب لي بالتعليقات، وان شاء الله ما حقصر معه، وتضلوا سالمين.